السلام عليكم خوتي، معكم رضا توسكان. كالعادة عندنا اليوم ايبيزا 2014. هذا خوتنا يشعلو le PC، داها عند واحد عاودلو les bougies، مشى بها يامات، عاود شعلو le PC. درنا سكانر ديالنا diagnostic، خرجنا raté combustion premier cylindre. جيت لهنا باش نحي les bobines، زعما نقلب les bobines باش ن vérifier est-ce que raté combustion تولي في deuxième cylindre، même temps باش ندير test de compression. واش نلقى؟ نلقى في البوجيه هذه كي طبعت المفتاح باش نحيها ما حبش يحكم. هيا مالا ها هي هذه لقيتها داخل البوجيه. هيا يقول لك كيفاش انت ما ديراطيش، كيفاش البوجيه ما ديراطيش وانت مخلي لها بلاستيكه قد هذه لداخل. الله يهدي ما خلق، بالك ما شافهاش، بالك ما نظلموش الناس. على كل حال l'essentiel خاوتي رجلوها له من بعد يروح. équipe بدو توسكان الجي بجراح، مرحبا بكم، السلام عليكم.